هاد الفيديو غنلخص فيها بعض النقاط مهمه ديال واحد الكتاب سميتو كونفينكر اون 2 مينوت، ولا كيفاش تهضر مع الناس وتقنع هذاك اللي كيهضر معاك في 2 دقائق. في الاول غادي نهضروا على الصعوبات اللي كيلقاو الناس عامه والتساؤلات اللي كيطرحها هذا الكتاب. من بعد غادي نهضروا على الحلول ونزيدكم واحد البونus. كاين بعض الناس اللي ديما كيتاقلموا مع عباد الله كيبداو كيهضروا بطريقه عفويه وعاديه من الدقه الاولى بلا ما يكونوا كيعرفوهم. هاد الناس كيكونوا عندهم واحد لونطوغاج كبير ومعارف بزاف، وكاين شي ناس ما كيهضروش مع عباد الله وكيعطيونا واحد الاحساس انهم متكبرين وماشي فاتحين، ما كيبغيوش يهضروا مع الناس. ولكن ان فوا كنبداو نهضروا معاهم كيتبدل لنا الراي ديالنا وكنلقاوهم ناس ظريفين. بيان سور هذه طبيعه ديال الواحد، كيفاش تربى وتعلم هادشي ما جايش بالزين ولا بالذكاء ولا بالموهبه. في الحياه اليوميه مثلا كنتلاقاو مع شي ناس اللي ما كنختاروهمش، بحال دابا في الخدمه يمكن لك تكون كتخدم مع شي واحد صاحبك ويمكن لك تخدم مع شي واحد انت ما عندكش معاه. السؤال هو كيفاش تنمي العلاقه ديالك مع الناس اللي ما كتعرفهمش، وشنو هما الطرق باش تعرف تهضر مع اغلبيه ديال الناس. فاش كتكون محبوب عند الناس ولا كتهضر مع الناس اللي كيبغيوك كيشوفوا فيك غير حاجه زوينه، والعكس صحيح، الا كنتي مع الناس ما حاملينكش يشوفوا فيك غير حاجه خايبه. وهذا الشيء عنده علاقه بالشخصيه ديال هذاك اللي كيهضر معاك. مثلا في ان انتروتيان دومبوش الطريقه ديال الهضره ديالك يمكن لها تخاد بواحد المنظور ايجابي ولا سلبي. الا كنتي كتهضر وانت متوتر وكتشرح بزاف واي نقطه كديطايها مهم ما مخلي حتى شي حاجه تفلت، هذاك اللي كيدوز لك لونتروتيان يمكن له سوا يقول هاد السيد طموح وكيبغي يوصل الهضره باي طريقه، وكاين اللي يقدر يقول الهضره بزاف من الاغلاط الكبيره اللي كدار في لي زونتروتيان. خاص الواحد يكون شويه مرزن وكيهضر بشويه عليه. ولا الا كنتي كتهضر بتواضع وتاخذ وقتك في الهضره يمكن يقول عليك بان انسان ضعيف وما عنده ما يتقال، ولا يقول راك واحد تايق من راسو وكيهضر بطريقه موضوعيه. كاين بزاف ديال الانواع على حسب هذاك اللي كيدوز لك لونتروتيان. يمكن له شويه يشوفك بانك انسان ذكي، شويه يشوفك بانك انسان بليد. فاش كنهضروا مع شي واحد ما كنعرفوش داك 2 دقائق الاولى هما اللي كيجعلوا هذاك الشخص اما يكمل معاك الهضره ولا ينسحب، اما يفكر فيك بطريقه ايجابيه ولا سلبيه. عامه كاين 6 ديال الطرق باش الناس يديروا داكشي اللي انت باغي، اما بالفلوس تعطيه الفلوس يدير شي حاجه، ولا بالحب يكون كيبغيك، ولا بالقوه يكون صحيح عليك، ولا جمال جسدي يكون كيعجبك فيزيكمون، ولا الاقناع لا بيرسوازيون. حنا غادي نهضروا على احسن وحده فيهم اللي هي الاقناع، اللي مبازيه على المنطق والثقه والعاطفه، لا لوجيك لا كونفيونس اي ليموسيون. كاين 3 ديال القوانين اللي خاصنا نتعلموا نطبقوهم فاش نبغيو نهضروا مع شي واحد. اول حاجه هي الابتسامه، وهذاك اللي كتهضر معاه تشوف له في عينيه. فاش كتشوف الواحد في عينيه كتعطيه واحد الاحساس بانك صريح اللي كتهتم بداكشي اللي كيقول لك، على عكس الا ما كنتيش كتشوف فيه غتحسوا بانك انسان ضعيف الشخصيه ولا ما مهتمش بداك الحوار اللي بيناتكم. اما الابتسامه كتوصل له انك انسان باشوش وانه ساهل يهضر معاك، زعما انك اكسيسيبل وانك اورو. الا بغيتي هذاك يكون كيهضر معاك يحس براسو مرتاح معاك وبحال اللي ديجا كيعرفك. حاول تكون بحال واحد الكاميليون، تكون كتأقلم مع الشخصيه ديال هذاك اللي كيهضر معاك، تجلس بنفس الطريقه ديالو وحاول دير نفس لي زيكسبريسيون اللي كيدير. حاول يكون عندك نفس الوتيره الصوتيه ديالو، الا كان كيهضر بشويه هضر حتى انت بالطريقه ديالو، وديما حضر راسك لا تكون انت اللي جاي منك الديفو، هضر بشويه وما تغوتش وما تزربش. هاد الظاهره كتسمى لو فينومين سينكروني لامبيك. اي حاجه دارها لونطوغاج ديالك الناس مع من كدوز الوقت بزاف غادي ديرها حتى انت وتولي فيك عاده. فاش كتقمص الشخصيه ديال هذاك اللي كان مع من كتهضر كيحس براسو اليز فاش كيكون كيهضر معاك، لان كيقول هذا راه بحالي. ثالثا جعل هذاك اللي كيهضر معاك يستعمل الخيال ديالو والفضول والعاطفه، اي ليماجيناسيون لا كيوريوزيتي اي ليموسيون ديالو. تحاول تفتح له واحد المجال ديال الخيال ديالو في طرح الاسئله، مثلا اسئله بحال علاش، كيفاش، فوقاش، وكل الاسئله المفتوحه. واستعمل هاد الاسئله اللي كتخلق حوار، ماشي داك الاسئله ديال واش درتي هادي اللي كتجاوب ديالها كيكون ياه ولا لا صافي وتسالات الهضره. العاطفه ديما كتستعمل باش توصل واحد الميساج، كيكون على شكل استوار. ديما في الاشهارات كيخلقوا لنا استوار باش يقولوا لنا نشريو هذا المنتوج، ولا في ان انتروتيان دومبوش فاش الشركه كتبغيك تخدم عندها
كتحاول تلعب على لي زيموسيون ديالك وكتقنعك. بحال دابا كتقول لك حنا عندنا لونفيرونمون زوين، يمكن لك تلقى لي صال ديال لي جو، لي ريستورون مزيانين، وكيلعب لك على الاحاسيس ديالك. كنلاحظوا هاد الطريقه بزاف في الخطابات السياسيه. باش ما نطولش عليكم، في الفيديو الجديد نحاول نعطي امثله ديال هادشي اللي قلنا كاملين، والنصائح اللي نقدروا نستعملوهم في الحياه اليوميه ديالنا. ما تنساش تابونا باش تشوف فيديوهات جداد، وإلا عجبك هذا الموضوع بارطاجيه مع صحابك باش كلشي يستافد، وخليو لي في لي ميساج المواضيع اللي بغيتوني نهضر عليها والتساؤلات ديالكم.